الوضع قبل أزمة كورونا طبعا هي البلد كانت عايشة حالة بتاعت ثورة لفترة بتاعت قرابة 8 أشهر 6 أشهر. الناس كانت بتكافح فيها في النظام البائد، وقرابة الشهر أو الشهرين كانت في اعتصام قدام القيادة العامة للجيش. وكان الوضع متردي اللي هو أدى لقيام الثورة دي ذاته إنه في كبت للحريات، في مشاكل في البيئة، في مشاكل في الوضع الاقتصادي عموما. كانت كل الجوانب المعيشية اللي بيعاني منها الشعب السوداني أدت لأنه الناس تمرق عشان تطالب بالتغيير. نحن في السودان قبل ظهور وباء كورونا كانت الأحوال يعني تتسم بعدم الاستقرار في جميع المجالات، مجالات السياسية، الاقتصادية، الاجتماعية، الصحية. مثلا في مجال الحياة السياسية كان هناك عدم استقرار، فبعد قيام ثورة ديسمبر وانهيار النظام السابق وبدأت تكوين الحكومة الانتقالية، كان يعني هناك عدم انسجام، عدم تنسيق ما بين المكونات السلطة السياسية المختلفة، المكون العسكري، المكون المدني، قوة إعلان الحرية والتغيير. فلذلك يعني اتسمت الفترة بعدم الاستقرار السياسي. والله السودان طبعا بعد ثورة ديسمبر المجيدة، يعني الناس كانت متفائلة خير إنه الناس يحصل تغيير عام في الحالة السياسية أو في الحالة الاجتماعية. لكن طبعا النظام البائد يعني عمل زي ما أقول ورثة يعني ثقيلة جدا على الشعب السوداني، سواء كان على المستوى السياسي أو المستوى الاقتصادي. وده كان له تأثير واضح، يعني الناس عشان تطلع من الأزمة دي حتى الآن بتعاني، لأنه كان في حصار على السودان. في السلام ذاته، تأخير السلام أنا بيعتبر سبب أساسي برضو في عدم توازن القوى السياسية والتشريعات في الدولة. بالنسبة للحالة الاقتصادية، قبل ظهور وباء كورونا كنا نعيش يعني حالة تدهور في الحالة الاقتصادية. كانت هناك أزمات، يعني طبعا الحكومة الحالية ورثت أحوال اقتصادية متدهورة. النظام السابق يعني كان نظام اشتهر بالفساد، عدم الاهتمام بالتنمية، كانت هناك تدهور في جميع مجالات التنمية. لذلك يعني النظام ورث خزينة فارغة من الأموال. لم يكن هناك يعني اهتمام بالحياة بالمجال الزراعي، مجال الصناعة، المجالات المختلفة للحياة الاقتصادية. من الناحية الاقتصادية طبعا الوضع صعب جدا، لأنه في ربك سياسي واضح في الناحية الاقتصادية بالذات، رغم وما في معالجات جذرية. يعني الناس رفعت الدعم عن بعض الأشياء، وندرة مثلا دقيق الخبز، يعني بقى الحياة متوقفة على الحياة اليومية. بقيت الناس تعبانة، يعني تعبانة بصراحة كده. الناس يعني لحتى هسي منتظرة إنه يعني السياسة دي حتتعالج كيف. فالمعالجة حقتها لو ما بقت تكاتف وبقت على مستوى عالمي وعلى المستوى الداخلي، ما أظن الوضع ده يصلح. للأسف يعني النظام السابق تخلى عن علاج المواطن وترك المجال الصحي للقطاع الخاص. انتشرت المستشفيات الخاصة في جميع أنحاء البلاد. أصبح المواطن إذا أراد أن يتعالج عليه أن يدفع مبالغ كبيرة جدا حتى يعني يتلقى العلاج، يدفع مبالغ كبيرة جدا حتى يحصل على الدواء. فكان هناك إذا معاناة شديدة جدا بالنسبة للمواطن
في الناحية الصحية. تخلت الدولة تماما عن المجال الصحي وفسحته للقطاع الخاص. فكان يعني المواطن كان فريسة لشركات الدواء، فريسة أصبح العلاج استثمار، مجال استثمار، وأصبح العلاج سلعة تباع وتشترى. الوضع في فترة الكورونا في البداية كان في تفاعل ممتاز جدا من قبل وزارة الصحة في تقديري، إنها هي قدرت تعمل استجابة مبدئية من أول الحالات بدأت تظهر في الدول المجاورة. هي بدأت تعمل في إعلانات وبدأت تعمل في توعية للشعب السوداني عن طريق الإعلانات وكذا، لكن للأسف الوعي عندنا هنا شوية يعني كان محتاج لشغل أكثر من كل الجهات المسؤولة. فابتدت بعد ذلك طالبت وزارة الصحة بأنه يكون في إغلاق تام للبلاد، لكن للأسف تنفيذه كان سيء جدا نتيجة لعدم تعاون كل الجهات المسؤولة. إنه تلقي إنه والله يا أخي في إعلان لإنه في حظر تجوال من الساعة 6 مثلا، الجزء الأول كان بدأ، لكن للأسف بتلقي الناس حايمة لحد يعني الناس متحركة عادي لحد الساعة 1 لحد الساعة 2 صباحا. بيكون في ارتكازات للنقاط بتاع التفتيش للبوليس وكذا، لكن كل الناس اللي بيقيفوا فيها بيتم تعطيلهم لفترة من الزمن وبيمشوا، ما كان بيكون في عقوبات راجعة. جائحة كورونا طبعا اللي هي كانت يعني جائحة صعبة جدا، أو بالذات في السودان، لأنه السودان بيصنف من الدول الفقيرة، ومعظم الناس الموجودين في السودان يعني عاملين بيعتمدوا على رزق اليوم باليوم، خاصة الفئات الضعيفة اللي هم ما بيكونوا تحت المنظومة بتاعت الموظفين اللي عندهم الراتب الشهري المعروف. فدي أكثر الفئات اللي تأثرت، سواء كان في المدن أو في الأقاليم. في الأقاليم نحن عندنا في أقليم جنوب كردفان الجائحة دي كانت بسيطة بنسبة 1% تقريبا. رغم من كده طبقت السياسة بتاعت الحظر، خاصة في المدن اللي هي كادوغل المدينة، بجباه المدينة، تلود المدينة، الدلن المدينة. الحظر كان موجود على حسب السياسة بتاعت الدولة أو سياسة وزارة الصحة. وبكده اتأثروا، يعني المواطنين اللي كانوا موجودين في المدن بالذات تأثروا، وفي الأقاليم البرة في القرى اتأثروا لأنهم هم ناس منتجين بيجيبوا منتجاتهم الزراعية المدن، والمدن بيسوقوا جوا المدن، والمدن بعد ذاك بترحل المنتجات الزراعية خارج الولاية. فما كانت في طبعا كل الوسائل بتاعت التواصل، المواصلات اتقطعت والتراحيل اتقطعت، ودي كانت حاجة صعبة بالنسبة لهم يعني. كان في مساعدات، يعني وزارة الصحة اتلقت كل الحاجات المعينات من خارج السودان، من قطر، من الإمارات، من الأمم المتحدة، من كمية من الدول الخارجية. هي ساهمت في إنه يكون في مساعدات للسودان على أساس إنه هو يطبق الحاجات اللي بتساعد على إنها هي تعمل محاصرة للكوفيد. لكن من قبل الدولة هنا ما كان في مساعدة كده تذكر، يعني حتى إيفن كل الأموال اللي كانت مطلوبة لأنها هي تمول الحاجة دي على سنة الكوادر الشغالة يكون عليها حوافز، يكون عليها، ما كان بيتم الاستجابة لها بالشكل المطلوب. في جنوب كردفان بالذات المنظمات والمفوضيات اشتغلت يعني بالتوعية، ووصلوا عملوا توعية، وفي المساعدات بعض زي يعني شكل الكمامات والجوانتيات والمعقمات وصلها بصورة كويسة. يعني جامعة الدلن وفي كادوغلي، يعني المدارس اللي كانت يعني ما يعني في مدارس يعني مش مدارس، يعني زي التجمعات الشبابية، الأندية ودوا لهم أي حتة، يعني كانوا يعني الفئات الشبابية بالذات كانت متحركة. الإغاثات وصلت لبعض المناطق خاصة في المدن، يعني النساء الستات الشاي وديلي هم اللي وقفوا من الشغل كانوا متأثرين شديد،
لكن عبر المحليات حكومة المحلية وصلت لهم الإعانات، وفي يعني إعانات مادية، وهم كانوا بيشكوا بأنها هي ما كافية، يعني كانوا بيقولوا كان بدون 1000 جنيه في الشهر وما كانت كافية بالنسبة لهم. والله أنا أفتكر إن الدولة كانت في الفترة الأولى شفافة جدا يعني. يمكن كل العالم كان بيشهد بأنه وزير الصحة السوداني هو الوزير الوحيد اللي كان بيطلع بيقول الكلام زي ما هو من غير ما يكون فيه أي شيء مبتور يعني. ففي البداية كان في شفافية واضحة جدا، حتى على مستوى المعينات الموجودة كان بيتم الإعلان عنها أول بأول، إنه شنو اللي فيه وشنو ما فيه وشنو اللي حيفضل وشنو اللي حيجينا من وين، وكل الحاجات دي كان بيتم الإعلان عنها مباشرة. إضافة لكده برضو عدد الحالات برضو كان بيتم الإعلان عنه يوميا، كان بيكون في مؤتمر صحفي، كان بيكون في إعلان بعد ذاك بالنسبة لوزارة الصحة بيتكلم عن عدد الحالات وعدد الاشتباه والمخالطين، كان بيتم التواصل معهم. فما أفتكر كان في يعني شيء مدسوس بالنسبة للوزارة في الفترة الأولى على الأقل. والله أنا بشوف السياسة العالمية كان في الفترة اللي فاتت مع الجانحة الأولى بتاعت كوفيد كانت سياسة يعني كويسة خالص. الإعلام كان بيبصر المواطن بالرقم العالمي والرقم الداخلي أول بأول، والناس كانت مراقبة ومتابعة كويس على الحالة بتاعت جائحة كورونا الداخلية والعالمية. والناس كانوا يعني رغم التوتر، يعني حتى في ناس كانوا بيقول لك يا أخي دي أرقام هلامية أو فلكية ساكن ما موضوعا من كثرة ما الناس يعني كانت متابعة القوائم. السياسة الإعلامية يمكن في الجائحة بتاعت كورونا في الفترة الأولى بدأت ماشية بشكل متناسق جدا يعني. كان في إعلانات كثيرة جدا نزلت، كان في أغاني بشكل بتاع مونولوجات، كان في رسوم بتاعت كرتون، كان في كمية من الحاجات بتظهر في سواء على السوشيال ميديا، سواء على التلفزيون، على الإذاعات، على حتى إيفن وصلت لمرحلة النغمات. لما أنت تتصلي بزول تسمعي نغمة من الشركات بتاعت الاتصال. طبعا المواطن البسيط اللي بتلقى رزق اليوم باليوم هو اللي اتضرر، لأن الفترة كانت طويلة جدا. والناس دي يعني الواحد كان بيطلع بيجي ما عنده بالقوت اليوم، يعني ما عنده مخزون أصلا كان موجود. اللي استفادوا التجار، فجأة كده ظهرت الغلاء والجشع والطمع وسط التجار ووسط في المواصلات. يعني أصحاب المركبات كان سواء خاصة ولا عامة زادوا أضعاف أضعاف السعر اللي كان موجود، والتجار برضو زادوا الأضعاف بثلاث أضعاف الحاجة الموجودة، رغم ان الحاجة دي يعني ما نادرة، هي موجودة، لكن أنا ما أعرف الزيادة دي زادوا ولا شنو. يمكن الناس المستفيدين هم زي ما بيقولوا تجار الأزمات. احنا عندنا هنا للأسف زي أي مجتمع ثاني في ناس دائما بيحاولوا يستغلوا الحوجة بتاعت الناس في وقت معين، أو الأزمات اللي بتحصل بتكون عندهم لها استفادة. ففي ناس استفادوا من الحاجة دي، استغلوا حوجة الناس. مثلا المعينات الموجودة، الكمامات، الجلوفز، الحاجات دي. وفي بعض الانتهازين برضو ظهروا، يعني التهريب زاد، يعني المهربين اللي انتهزوا الفرصة دي اشتغلوا تهريب، كان بيهربوا الجاز والجوزلين والدقيق لخارج السودان، يعني حتى دي كانت حاجة انتهازية بالنسبة للمهربين. نعم. هم كانوا مستفيدين يعني. أعتقد إنه الكورونا أيضا هذه الأزمة أظهرت قدر عالي من التضامن في الحياة الاجتماعية. يعني الناس هبت مجموعة من يعني كان في تضامن عالي جدا وتعاون وتكاتف، سواء على المستوى المحلي أو على المستوى الدولي. بالنسبة لنا نحن في السودان على المستوى المحلي، أعتقد كان في ملتقى لرجال الأعمال، والتقوا وقاموا بتبرعات مالية بالعملة السودانية بالدولار، وكانت مبالغ يعني لا بأس بها، وتم إعطاء المبالغ دي للحكومة السودانية لمواجهة وباء الكورونا.
أيضا كانت في هناك مجموعة من الشركات لها مبادرات في الدعم المالي بالنسبة للحكومة. وكان في على سبيل المثال مؤسسة المنظومة الدفاعية، دي مؤسسة طبعا كبيرة لها يعني تجتمع على مجموعة من الشركات ولها عدد كبير من المصانع. مجموعة مؤسسة المنظومة الدفاعية يعني كان لها مبادرة يعني تستحق الإشادة، فإن هي قامت بتصنيع عدد كبير جدا من الكمامات. يعني قامت بدعم الكادر الطبي. الكادر الطبي كان في أمس الحاجة إلى العون والمساعدة. قامت بتصنيع أجهزة التنفس، قامت بتصنيع الألبسة الواقية. فكانت دي الكوادر الصحي كان بواجه الوباء ده بكل شجاعة وبقدر يعني ضعيف جدا من المعينات والأدوات. من ناحية أفراد ومن ناحية مبادرات، يعني الشعب السوداني هنا عموما معروف بأنه هو يعني مبادر بالحاجات الخيرية. فمن ناحية مبادرات كان في كمية من المبادرات شغالة، وكان في كمية من الأفراد شغالين، وكان في يعني حتى على مستوى الحي هنا عندنا في أطوف كان في ناس بتطلع كراتين بتاعت مواد غذائية بتوزعها للناس الأسر المتعففة، الناس اللي وضعهم شوية اقتصاديا منهك. بالنسبة للجان المقاومة برضه هي كان مفترض إنه يكون عندها دور كبير. في بعض لجان المقاومة اشتغلت في موضوع كوفيد ده، يمكن من ناحية بتاعت توعية صحية بالاحترازات بكده، وفي لجان مقاومة اشتغلت من الجانب بتاع المساعدات بتاعت المواد الغذائية بتاعت الحاجات دي. لكن أنا أفتكر إنه كان ممكن دوره يكون أكبر بالمشاركة إذا كانت الدولة قدرت يعني توفر بعض المعينات وتساهم في توعيتها، بحيث انهم يكونوا مثلا تدعم الورشه بتاع تدريب مدربين على انهم يكون بمشاركه لجان المقاومه، هم يتدربوا على انهم هم كيف يقدروا ينشروا الوعي بتاع الاحترازات الصحيه، وكيف يساعدوا في انه تقدر تعمل تبليغ للحالات بطريقه التعامل مع الحالات والمخالطة والحاجات دي كلها. كان ممكن يكون عندهم فيها إسهامات كبيرة لو الدولة كانت استفادت من الكوادر بتاعتها. منظمات المجتمع المدني في مساعدة الفقراء والمحتاجين وتعقيم، يعني في أعتقد أنه في منظمات قامت بتعقيم الأماكن العامة وتعقيم أماكن العبادة. والله هي الناس يعني زي ما بيقولوا الناس زادت تعبانة، يعني أي زول محتاج. فالإعانة لبعض كانت شوية يعني ضعيفة. رغم من كده يعني الأسر السودانية مع أسر يعني بتتكاتف بطبيعتها يعني، وبتدعم بعض، وبالذات الناس هناك مناطق يعني ناس زراعيين، اللي عنده يعني حاجة زراعية فايدة بيديها للتاني. لكن يعني كان في تأثير واضح يعني. ماذا ننتظر بعد هذه الثورة حدث التغيير الشامل في جميع نواحي الحياة؟ ماذا نتوقع؟ ماذا نريد من حقيقة الناس تتطلع إلى الاستقرار، نتطلع إلى الاستقرار في جميع نواحي الحياة، نتطلع إلى أنه القوى السياسية الموجودة في الساحة السياسية الآن إنها كلها يعني تتوحد، تصطف في صف واحد من أجل أنه السودان ده ينطلق للأمام. يعني لا بد من أنه هذه القوى السياسية، الأحزاب السياسية إنه من أجل تحقيق السلام، لتحقيق الاستقرار وتحقيق الأمن، فدي تحتاج أن الناس تتفق على الحد الأدنى من القواسم المشتركة، تترك الخلافات، تترك تحقيق المصالح الحزبية الضيقة. ونحتاج أيضا إلى أن نتفق حول مشروع اقتصادي يعني موحد، نتفق على مشروع اقتصادي يحقق لنا التنمية المنشودة. نحن يعني في بلدنا نمتلك موارد زراعية، موارد الإنتاج الحيواني، موارد في مجال التعدين. هذه الموارد تكفي يعني إنها تحقق نهضة، تكفي إنها تلبي حاجة المواطن، وإن المواطن يعيش حياة سعيدة، حياة كريمة. دي ما بتتحقق إلا إذا نحن اتفقنا على مشروع اقتصادي وعملنا من أجل تحقيق التنمية بالنسبة
المواطن، ونتمنى انه تنتهي الفتره الانتقاليه وتكون وضعت الاسس لانطلاق السودان نحو مستقبل جديد. محتاجين انه نشتغل بشكل كبير جدا عشان انه الموجة الثانية دي تعدي علينا بأخف الأضرار، ومحتاجين إنه نرفع الوعي. محتاجين الدولة تكون هي عندها تواصل مع كل الأجيال بتاعت اللجان المقاومة، دورة مهم جدا. الوزارات المختلفة لابد إنه يكون في تنسيق على أساس إنه الناس تقدر تعبر من كل الحاجات بالشكل المطلوب. والله أنا يعني بطلع زيه زي كل سوداني، يعني كان يعني معاناة من الفترة اللي فاتت. بنطلع إنه أول حاجة السلام والأمان، حرية سلام وعدالة زي ما بقولوا، نفس الشعار ده يطبق، تكون في حريات، مش الحريات الفوضوية، الحرية اللي بتخليك إنك تمارس حقك السياسي والدستوري والقانوني في الدولة كما هو. تكون في سلام صحي، يعني سلام مجتمعي، سلام اقتصادي، سلام سياسي، سلام يلامس كل بيت سوداني، سلام يلامس خاصة المناطق بتاعت النزاعات، إنها ما ترجع للمربع الأول أو ما تفكر، أو الانتهازين أو زي ما بقول شنو تجار الحرب، إنه نحن نقطع الطريق على تجار الحرب، لأنه في ناس مستفيدين من الحرب بصراحة على الآخرين يعني. فنتمنى إنه السلام يتطبق ويكون سلام حقيقي، والحرية والعدالة تكون موجودة. العدالة هي اللي بتثبت السلام، يعني كل ذو ياخد حقه